أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم امين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباحكم فل وصباحكم بيضحك ان شاء الله. قبل ما ابدأ كده خلينا نصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. تاني حاجة عايزة اشكر الناس اللي بتتفاعل معايا على الفيديوهات. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين. انا مبسوطة جدا جدا من تفاعلكم. وطبعا برحب بكم بكل الناس الجديدة اللي دخلت قناتي، وبرحب بالناس الموجودة في قناتي. انا هدير من قناة بيتي بكل بساطة. النهاردة فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم. طبعا انتوا شفتوا في المقدمة ان انا اول حاجة بعد الفطار وبعد ما رجعنا من بره كنا كان عندنا تدريب كورة النهاردة. اللهم صل على محمد. يعني ايه، رحت لميت الهدوم بقى وطبقتها. طبعا انا لما بلم الهدوم يا بنات واجي اركنها مثلا في اوضه مش بنقعد فيها، بصراحه بيني وبينكم ان انا بسيبها. اللهم صل على محمد. بسيبها، ممكن اسيبها يوم ما اطبقهاش وتبقى ايه، فاهمين اللي انا ركنها على جنب كده. فانا قررت بقى ايه، كل ما الم الهدوم اطبقها على طول على طول. ده بتبقى حاجه كويسه. اول حاجه ما تسيبيش ديل وراكي في اي مكان. يعني خلاص لميت الهدوم من على الحبال، خلاص هتطبقيها وتحطها في مكانها بس كده. دي حاجة حلوة جدا وبتساعدك كمان على ان يعني ما يبقاش وراكي كركبة ووراكي اي حاجة غير شغلانتك العادية. بعدين يا حبايبي دخلت على المطبخ كده زي ما انتم شايفين. بعد الفطار بقى بغسل شوية المواعين اللي كانت موجودة في الحوض، وبعدين كان عندي يعني بواقي اكل وكده. طلعتهم فوق عند الطيور وبعدين بغسل مكانهم يعني. بصوا النهارده ان شاء الله الروتين ده بتاع يوم الجمعه. انا معلش انا متاخره فيه، بيني وبينكم كنت كسلانه، مش عارفه الجو بقاله يومين كده هبوط وكسل ويعني الجو كئيب كده. الله المستعان. اللهم صل على محمد. النهارده ان شاء الله نعمل بقى مع بعض غدا حلو كده. وهنعمل ايه تاني؟ اتفرجوا على الفيديو كده يا بنات. بس بالله عليكي لو وصلت لحد هنا من الفيديو يا ريت تشتركي في القناة لو انت مش مشتركة، لان انا عندي بدل ما كانوا 60% مش مشتركين بيشاهدوا فيديوهاتي كده، بقوا 88% مش مشتركين وبيشاهدوا الفيديوهات بتاعتي كده. فيا ريت تشتركي وتفعلي زر الجرس بحيث لما انزل اي فيديو جديد بيوصلك على طول. تمام كده. وحطي لايك للفيديو واكتبي تحت كومنت في التعليقات شوفي انت عاوزة اعمل ايه الفترة الجاية، وان شاء الله ننفذ الفكرة مع بعض. دخلت كده. اول حاجة زي ما قلت لكم، انا عشان اقف في المطبخ كويس لازم اكون مروقة الرخامة اللي انا هشتغل عليها بصراحة. انا جايبة فرخة وعندي كفتة، اللهم صل على محمد. هعملها كفتة بصلصة، وهنعمل بقى رز برام رز. يعني شوفوا الفيديو يا بنات هيعجبكم.
اللهم صل على محمد كده، خليكي على طول صلي على الرسول، بيديكي بركة في اليوم، وبيديكي آه يعني بركة في الحياة كلها طول ما انت واقفة على الحوض. آه يعني قولي الأذكار، اذكري الله ولا حول ولا قوة إلا بالله واستغفر الله. بصوا والله العظيم كنز يا بنات، والله كنز. يعني أنا في يوم كنت يعني في حاجة كنت بتمنى إن هي تحصل، يعني والله العظيم حاجة بسيطة يعني، وفضلت ان انا لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، فضلت اقولها وانا واقفة. والله العظيم حياة ربنا وحياة ربنا ما عداش اليوم الا وكانت اللهم لك الحمد ولك الشكر، كانت القصة تمت، اللهم لك الحمد يعني. فما تكسلوش عن الاذكار والحول ولا قوة الا بالله والاستغفار. بصوا حبايبي، انا خلصت المواعين وجيت علشان اغسل الحوض. طبعا بغسل الحوض بالسلكة وبعدين ارميها، مش برجع ان انا اغسل بقى المواعين تاني. الحوض حطيت فيه نقطتين كلور، وغسلت الحوض كويس، شطفته كويس جدا علشان انزل الفرخة اللي انا هعملها فيه، اغسلها يعني كويس في الحوض. الفراخ دي يا بنات عايزة منك تنظيف عميق عميق عشان الزفارة بتاعتها، وعلشان ما تحسيش بريحة الزفارة في الاكل، الفراخ البيضة بالذات. فكل ما بتدي الحاجة حقها وبتديها وقتها بتديك طعم وريحة كمان يعني، والله العظيم. فما تستهونوش بطريقة التنظيف بتاعة الفراخ في كل حاجة، والله مش فراخ بس يا بنات، كل أكلة ولها وقتها ولها طريقتها. لو أتقنتيها يعني بإتقان كده اديتك نتيجة حلوة في الآخر. زي على طول كنت بقول لكم العجين يا بنات، العجين يا بنات كل ما بتعجنوا في العجينة وتدوها حقها في العجين في الاخر بتديكي نتيجة كويسة. بس لكن ما تجيش تضربي العجين ضربتين كده وعايزاه في الاخر يتفرد معاكي وما تقطعش ومش عارفه ايه. لا، ما هو انت لما تديه حقه هو بيديك حقك. طيب، لو وصلت لحد هنا بقى حطي لايك للفيديو يا بنات، حطي لايك، ما تنسيش بالله عليكي اللايك. يعني مش هيخسرك حاجة، هو هتحطي لايك وخلاص. ولو مش عاجبك الفيديو برضه حطي لايك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلى على الرسول يا بنات، صلى على الرسول كده في قلبك كده وان شاء الله خير، الايام اللي جايه كلها خير باذن الله. مسكت كده ايه الفرخه، انا بصوا انا مش هستكفي بكده، ده انا لسه هفرمها كمان والله العظيم. انا المقطع ده يا بنات ان انا قصيت منه حاجات كتير عن الفرخه، لان انا طولت فيها جدا، فضلت عارفه ان انت يعني كانك سرحتي في حاجه كده وانت بتعمليها. بس هو دي عشان احس فعلا ان انا نضفتها كويس. بس زي ما انتم شايفين كده انا شلتها على الصينيه كده، وبعدين هصفي بس الحوض، وبعدين اغسل اللي هي البلاستيكه دي علشان خاطر برضو اغسل فيها الفرخه ايه تاني. بس انا عندي الحنفيه دي يا بنات لما الضغط بيبقى بتاع الميه عالي بتتنطر لفوق، بتتخلع، هي كده كده مكسوره يعني، فانا اللي شبكاها كده، ان شاء الله هغيرها باذن الله تعالى. بس انا غسلت كويس طبعا. بصوا عشان انا مسرعه بس الفيديو فبيظهر لكم ان انا مش بشرف الحاجه كويس، لكن لا، عشان انا بس مسرعه الفيديو يعني جامد، مش بخليه بطيء، فمبين ان سرعه الميه بتبقى لقطه بسيطه بس زي ما انتم شايفين. اللهم صل على محمد. عايزين نتكلم بقى بنات عن الايام دي ان شاء الله، لازم بقى كلنا نبدا في ترويقات رمضان. انا اتكلمت معاكم كتير قبل كده عن ترويقات رمضان، اننا بقى لازم نشوف هندخل على الاوض. انا كنت عامله جدول انا قلت لكم عليه، مش فاكره بقى، انا حطيت لكم اللينك بتاع الجدول ده في الفيديو اللي فات او نسيت، لو ما حطيتهوش هحطه لكم باذن الله، باذن الله تعالى على الفيديو ده باذن الله، او في اول تعليق مثبت برضو في الفيديو ده باذن الله. بصوا انا بعد ما غسلت الفرخه كويس جدا قطعتها كده علشان اسلقها. انا كنت هسلقها عشان ايه احمرها ونعمل بقى كفته بصلصه ورز برامه رز وخلاص. بس زي ما انتم شايفين بقى بقطعها على ايه حسب الحجم اللي انت عايزاه بتقطعيه. الفراخ هنا عندنا الكيلو عامل 28 جنيه، مش عارفه عندكم بقى الكيلو عامل كام. في ناس بتربي الفراخ دي في البيوت يا بنات، يستحسن ليكي انت علشان تشتريها من حد مربيها في بيوت،
بيبقى انضف، ولا بتبقى عطيها بقى حقن ولا هرمونات ولا الحكايات دي خالص. فبصراحة انا بتعامل، يعني جوزي هو بيتعامل مع واحد بيجيب لنا الفراخ ده، هو بيرباها في البيت. فراخ نظيفة وتربيته حلوة جدا، ولا بدي حقن ولا اي حاجة. والفرخة يعني بسم الله ما شاء الله، تقول اللي هي يعني فراخ بلدي بصراحة. بس طول اليوم عمال اغسل في الفرخة واعمل اخر حاجة بقى يعني اخر حاجة، يعني اخر مرحلة في الفراخ، اللي هو انت بقى بتجيبي ملح وتدعاكي بقى الفراخ ده كويس جدا، علشان تخرجي كل الريم اللي فيه بقى وكل الزفارة اللي فيها. وبتجيبي ليمون وبتجيبي خل وبتدعاكي كويس، تفضلي بقى تدعاكي كده فيها وتفركي فيها كده، وتسيبيها مع نفسها ساعة ساعتين في المية لحد ما تنزل كل الريم والزفارة اللي هي فيها. وبعد كده بتشطفيها بتلاقيها زي الفل بافتة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلى على رسول يا بنات. قولوا لي بقى، مين عمل بقى التفريزات بتاعه رمضان وبدأت ولا لسه هتبدأوا امتى؟ انا عن نفسي والله مش عارفه اعمل لكم جدول تاني ولا لا. ولا استكفي باللي انا عملته قبل كده في القناه ونمشي عليه كلنا. هو حلو جدا وانا بعمله كده كل سنه. ومش عارفه كمان انا عملت معاكم، غسلت معاكم السجاد اللي هو السنه اللي فاتت. مش عارفه بقى اعمله معاكم السنه دي برضو، نشوف له طريقه جديده برضو نغسله بيها، يعني نسهل على بعض الامور ونشوف افكار بعض ولا ايه. لسه ان شاء الله عايزه اشوف. بصوا حبايبي، انا طلعت الكفته كده في الطبق علشان تفك. انا الكفته دي كنت اخر قرار، يعني مش عارفه اعملها ولا اعمل صينيه بطاطس بالبسله. ما كنتش لسه قررت بصراحه. فعلشان اقرر فين وفين بقى، لما قمت شاده كيس من الفريزر، كيس كفته. انا بعد كده بصراحه بنات كيس الكفته ده بصراحه بعد كده هصبحها واحمرها واحطها في الفريزر على طول، بحيث ان هي تطلع تفك. او انزلها في الصلصه على طول. بصراحه دي اسلم طريقه بقى ان انا هعملها وامشي عليها. لان النظام ان انا اسيب الكفته حتى مش مصبعه ولا كده بتفك بعد ساعتين ثلاثه الصراحه، يعني خدت معايا وقت يعني. بصوا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الوقت اللي هي بتخرج منه من الفريزر انا يعني استهلكه في حاجة تانية، لان انا قعدت، انا خلصت وخلصت المطبخ ولسه قاعدة مستنظرة الكفتة ان هي تفك. بصراحة دي اللي كان مضايقني اليوم ده وده اللي اخرني. بس اللهم صل على محمد يا بنات. صلى على الرسول بالله عليكم، صلى على الرسول كده ووحدوا الله، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. فاحلى حاجه ان احنا نعمل الكفته ونصبحها ونحمرها ونشيلها في اكياس في الفريزر على طول، تاخد الكيس على قد الطبخه. بس انا عملت الفراخ والفراخ استوت، عملت صلصة الكفتة والصلصة اتسبكت، عملت برام الرز والرز استوى، وكانت لسه الكفتة بتقول هوب. يا عيني على الفككان. علشان افكها اوريكم عملت ايه والله العظيم يا بنات. بصوا، انا جبت هنا طماطم علشان اعمل بقى صلصة الكفتة، وجبت بصلايه متوسطة كده، وعلى سن السكينة بدأت ان انا ايه، اللهم صل على محمد، اخرطها على سن السكينه، اللي هي بقى ايه، حتت صغنطوطه خالص علشان ما تبانش خالص في الاكل. تمام كده. البصل بالذات يا بنات لازم تنعميه خالص علشان ما يبانش معاكي في الاكل. بعد كده انا هي بصلايه متوسطه صغيره بس. عايزين تضيفوا توم ضيفوا، لكن انا بصراحه ما حبيتش ان انا اضيف توم يعني. فانا حاطه يعني في خلطه الكفته حاطه فيها توم وحاطه فيها كل حاجه. هنا جيت على البوتاجاز وحطيت شويه زيت بقى على ال على الايه، على البصل. وفضلت اقلب لحد ما بدأ يدبل معايا مش يصفر. ونزلت عليها الطماطم زي ما انتم شايفين. وبعد كده بقى دخلت قعد المكان، مكان يا بنات ما كنت بضرب الطماطم. بس الفراخ هنا بقى ايه، كنت سبتها حوالي ساعة قبل بقى ايه ما طلعت بره صليت الظهر. شغلت بخور بره وروقت الدنيا بره. الدنيا بره كانت نظيفه وما كانش فيها اي حاجه خالص بصراحه يعني. فالفراخ هنا كانت استوت. خدت بقى ايه، خدت الجناحات وخدت الرقبه ورحت حطها في الصلصه بتاعه
بتاعه الكفته. وجيت على هنا تحت الحنفيه بدات ان انا اشرب بقى الفراخ كويس جدا جدا، تشطفيها حلو جدا. وبعد كده خلاص بقى انا كده مرحله الفراخ معايا اخدت حقها بزياده كمان. بتيجي بقى تشوحها في الحله، هتديكي طعم وريحه جميله جدا، ومش هتلاقي زفار، وتلاقي شوربه نظيفه تشربيها وعيالك ياكلوها بالف هنا وبالف صحه يا رب، في منازل الصحه يا رب. بس فغسلت الصينيه وغسلت البلاستيكه على طول، شلت كل حاجه اول باول كده. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هبدا بقى ان انا ايه، اسلك الحوض عشان الحله دي الاخرى عايزه اغسلها بصراحه. هنا بنات جبت طبق احط فيه ايه بقى، احط فيه يعني ايه الزوايد. لا ده هو كان فيه الزوايد بتاعه الفراخ ورميته وعايز يتغسل، صح انا شكلي هنكت. طبعا العيال دلوقتي بينزلوا مدارس، ولازما مدارس ودروس بقى، لازما غذا بقى عشان المذاكرة. والله العظيم يا بنات، والله العظيم يعني المدارس دي فوضى، الايام دي فوضى. يعني ما كانتش كده ايامنا، يعني عارفين ان احنا كنا بنتشوق على يوم اجازة في المدرسة. دلوقتي الايام كلها اجازات في المدرسة. يعني الناس دلوقتي اللي هو الطلاب دلوقتي بيروحوا امتى؟ لا لا لا، ده بقت فوضى وحياة ربنا. يلا ربنا المستعان، وربنا يقوينا ويعيننا عليهم يا رب. هنا الفراخ جبت عليها ايه، جبت عليها طماطمايه، وجبت بصل كده قطعته علشان هشوح الفراخ. والبنات اللي بتقول ما تحطيش حاجه عليها مثلا وسيبها تشوح وبعدين تنزل ميتها تكب ميتها، لا يا حبيبه قلبي، الكلام ده لو انتي بتستسهلي بقى، بتستسهلي في الغسيل وتعملي. لكن لا، ده انا غسلاها كام مره وانا هوريها لكم طبعا، غسلاها كام مره وهوريك الشوربه شكلها ايه. الفراخ دي بالذات علشان انا يعني بقرف منها بصراحة من ريحتها، فلازم اغسلها كويس جدا جدا يعني. بس حطيت عليها بقى ايه ملح وفلفل، وهحط عليها بهارات فراخ بس مش دلوقتي الصراحة، نسيت احطها وانا بصور. هفتكر ولما تغلي. بس هبدأ بقى ان انا اعلق، هبدأ ان انا اقلب كده فيها. شغلت النار. بصوا يا بنات، لما بتعملي الحاجة على نار هادية بصراحة بتديكي سوا حلو، وبتديكي طعم كويس جدا. فهنا بقى بدأت ان انا ايه، اشوف برضو الصلصة بتاعة الكفتة. هديت عليها برضو، هديت على الفراخ. بصوا هنا بقى ايه، شوحتها. شايفين الشوربة بتاعتها تحت خالص اهي. طبعا انا عاملة مية مغلية، يعني عامله ميه ممكن تعملي من الكاتل، او ممكن تسخني ميه جنبك. فانا بصراحه ما شغلتش الكاتل، الكاتل عندي عاوز يتغسل الاول، عشان بقالي زمن، مش زمن، بقالي فتره يعني ان انا ما شغلتهوش. حطيت على الفراخ ميه مغليه بنات، ما ينفعش ان احنا نحط ميه يعني ساقعه علشان خاطر ما تجلتش منك. بس حطيت عليها ميه مغليه. بص بتستوي على طول. بص الكفته هي بنات، انا فكيتها زي ما انتم شايفين بالسكينه كده زي ما انتم شايفين، وجبت طبق فيه ميه وبدات ان انا ايه امسح ايدي بالميه كده عشان اعرف اصبع. هنا كان محمد ابني جه بعد الصلاه، كان بيزوروا يعني في المقابر وكده، حماية الله يرحمه، الف رحمه ونور تنزل عليه. فبعدين جه يعني عمال يكلمني ومش عارفه ايه وكده. بس فانا كنت بتكلم معاه، ومنها كنت عماله ابص على الكاميرا اشوفها هي شغاله ولا فصلت ولا ايه بالظبط. بس هنا حبايبي بصوا، اخر ما هزهق خالص هنا بقى عمال ايه يبص فيا ومش عارفه ايه، ربنا يا رب يحميه ويحفظه يا رب. اخر ما هزهق خالص يا بنات هعمل ايه، هاجي جايبه ميه ودلقاها على الكفته وهعجن فيها كويس جدا جدا، هتفك معايا وهتبقى جميله جدا. و... ومش هتاخد منك وقت بقى في التصبيع، وانت بتصبعيها يعني في التصبيع. هنا خلاص كنت خلصتها وحمرتها، ونسيت طبعا ان انا اضيف المقطع ده والله العظيم يا بنات. فمش مشكله، انا حمرتها، انا عاملاها معاكم قبل كده، انا حمرتها وحطيتها في الصلصه وكانت خلاص دخلت على السوا، بس وطيت عليها النار. بصوا هنا جبت بقى السجاده بتاعه المطبخ، قلت ان انا اغسلها عشان كانت عايزه تتغسل من زمان، ما غسلتهاش برضو. فدخلت الحمام ايه، حطيت عليها بقى ايه برسيل، برسيل وشويه كلور، واللي هو اللهم صل على محمد دوني، عشان بس الريحه وتبقى ريحتها حلوه. وبعدين غسلتها كويس جدا وحطيتها على بلاستيكه تصفى كده علشان انشرها بره.
بس فانا حبيت اوريها لكم علشان برضو لازم كل فترة كده نغسلها علشان ما تلزقش مننا مكان. برضو اتصبت طرطش زيت، اللهم صل على محمد، مكان بقى او مطبخ، مكان بقى مواعين، مكان اكل، مكان ايه اللي بيقع عليها، فهي لازم تتغسل كل فترة. هنا احنا الحمد لله الف هنا والف شفا، اتغدينا. وطبعا بعد الغدا لازما ولابد منه انك انت بتشطبي المطبخ وانت واقفة، ما بتسيبوهوش غير لما تكوني متأكدة ان هو ما فيهوش اي حاجة خالص، علشان برضو ما تسيبيش وراكي ديل في كل مكان. فماما كانت دايما تقول لي كده، والله العظيم يا بنات، اللي هو ما لما تعملي الحاجة خلصيها على طول، ما تسيبيش دي وراكي في كل مكان. ليه؟ لان انت كده كده كل ما تشوفي مكان ما هو متكركب هتقول انا لسه هقف اعمل ومش عارف ايه. ولكن لما تعملي الحاجة اول باول مش بتحسي بيها، وبتحسي انك انت خلصتي على طول، يعني ما وراكيش اي حاجة. وبالفعل والله اليوم ده بنات لما آه لميت الهدوم من على الحبال وطبقتها على طول، رصيتها في الدولاب على طول، دخلت على المطبخ عملت الغدا مش عارفه ايه، حسيت ان فعلا الوقت مساعدني. بس انا كده خلصت كده حبايب قلبي. بصوا دخلت على البوتاجاز، شلت بقى بواقي الاكل كده، موجود طبعا بواقي الاكل يعني، انتوا عارفين بقى الاكل مش بيخلص كله. ادخل بقى على البوتاجاز، بحط ايه؟ صابون سايل بقى لو عندك اي حاجة استرس، عندك استرس ايه اسمه، سيترس او باور. بس بصراحة الباور بيسود السلسين بتاع البوتاجاز. فانا بحطه على الجدار اللي هو اللي ورا البوتاجاز، عشان بيبقى عليه دهون. هنا بقى هبدأ ان انا ادعك حوالين العيون بتاعة البوتاجاز، واعملها كويس جدا علشان مكان يعني ايه زيت بقى ومكان الاكل. هنا كانت لوجي جايبه اللي هو جيلاتي، وبتوري للكاميرا عماله تقول بصوا انا معايا جيلاتي، بصوا مش عارف ايه. بس يا حبايبي انا هنا اللهم صل على محمد، خلاص خلصت البوتاجاز، وخلصت المسح. وهنا الارضيه برضو انا سايباها علشان فرشه اللهم صل على محمد، السجاده بتاعتها غسلاها وحطها بره. هنا انا كنت في السوق وجبت لفت، بصراحه انا بحبه جدا، بحب ان انا احدقه. فجبت اللفت ده بنات، وجبت الورق بتاع اللي هو بيبقى العريض الحلو ده، لما يا سلام بتعمليه محشي بيبقى حلو جدا جدا. بصراحه انا عملته محشي عايزه اقول لكم ان انا عملته بعد الفيديو ده، عملته محشي كان زي الفل، وكان طعمه حلو، مع ان كان يعني لسه كنت بقول يعني ما بحبهوش، بس لما اكلته لقيت الطعم مختلف تماما. بس فانتوا لما تجيبوا الحاجه، جيبوا الحاجه اللي ورقها اخضر، والورقه عريضه، والراس مش كبيره قوي علشان ما تبقاش مخوخه من جوه. وبصراحه التوم ايه، بصراحه اللفت كان حلو جدا جدا جدا، وما كانش مخوخ من جوه، كان حلو. وهتشوفيني بقى انا عملته ايه. كنت جايبة الاربع ربط دول، كان الاربعة ب5. وجبت بقى ربطة بنجراية علشان خاطر برضو تحمر الموضوع. وبوريكم هنا الورق يا بنات، هو اخضر ولازم تجيبيه عريض كده عشان لو هتحشيه يتحشي معاكي على طول، ما تجيبوش اللي هو مصفر وناشف ده. بصراحة الحاجة ما تكون راجعة جاية من الغيط بقى وكده خضرة بخيرها، يعني بتبقى حلوة جدا يعني. ربنا يزيد عليهم الخير والنعمة يا رب، اللي هم اهل الخير الفلاحين دول، والله اهل خير فعلا. هنا بقول لكم اللي انا مش محتاجة غير هي الراس بتاعت اللفت بس، والعيدان دي انا مش عايزاها بصراحة، هو اللفت بس اللي انا هحدقه. فالعيدان دي لا، انا هطلعها فوق للفراخ. جبت هنا كيس او شنطة سودا او اي حاجة زي ما بيسموها، حطيت فيها بقى ايه اللي هو مكان ما هنضف الروس بتاعت اللفت. اللفت ده في ناس بتنضفه جاهز ولا بتبيعه جاهز، بس انا ما بعرفش اجيب الجاهز، لازم الحاجة اعملها بايديا كده ويعني اقعد كده بقى ايه اربع زي ما انتم شايفين. انا طبعا طلعت من المطبخ غيرت وصليت صليت العصر، وبعدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، قلت بقى انا ايه اعمل اللفت علشان خاطر ما يتبلش مني وما يبصش وخساره وكده.
فبس جبت الورق بقى ايه، نقطته كده زي ما انتوا شايفين، وقلت ان انا ايه عشان في يوم اعمله محشي. وفعلا فعلا والله عملت، وحياة ربنا يا بنات كان زي العسل. يعني والله جربوا نفس خلطة المحشي وكل حاجة، وبدل الكرنب وبدل ورق العنب بتعملي بتعملي الورق ده، بتسلقيه ايه بقى في ميه، يعني عارفين اللي هو يا دوب بتغطسي الميه، اللي هي ميه مغليه، بتغطسي الميه وتشيليه على طول، علشان ده ما فيهوش روح وبيتقطع على طول زي ورق العنب بالظبط. بس هنا بقى ببدأ ان انا الرأس بتاعة اللفت ببدأ ان انا انضفها من اللي هي الشعر اللي بيبقى فيها او الجذور اللي بيبقى فيها ده، علشان لما تخلليها يكون حتى منظرها حلو. بتشيلي بس البوز من فوق كده وخلاص. بس والورق نفس الكلام، بتنقي منه اللي هي الورقة العريضة الحلوة. وبعدين هناك بعيد كده كنت جايبة خضرة، شبت على خضرة وكده، علشان برضو لو عملت المحشي. والحمد لله برضو كنت عمالة اقول اعمله ولا ما اعملهوش، بس عملته كان اجمل المحشي والله العظيم يا بنات. بالله عليك لو وصلت لحد هنا للفيديو حط لايك. هنا البنجرايه هي بنات حلوه جدا، كان بيقول عليها بجنيه ونص، خدتها منه بجنيه علشان كده كده كنت واخده منه اللفت. فحلوه حلوه جدا ومفيده جدا والله العظيم، يعني بتدي كالسيوم وحديد لنا كلنا، مش للاطفال بس، لا لنا كلنا. قربت بقى اخلص اللفت اهو، حضر بقى البطرمان بتاعي، وحضر بقى اوريكم انا هضيف ايه لللفت. لو عندك بقى جزر مش عايزه، يعني عندك جزر مش هتستخدميه، عندك خيار كام خيارية كده ارميهم على اللفت، ارميهم بيعملوا لك بطرمان مخلل كده، احلى ما بتطلعي تشتري كل حاجه، احلى ما بتشتري كل شويه من بره يعني قصدي. وبعدين انا بصراحه بحب اللفت جدا في المخلل، ومش يعني كل اكله ببقى والله العظيم عايزه جنبها مخلل، بس احنا بنكسل نطلع نشتري من بره. بصوا يا بنات قلبه ابيض ازاي من جوه وفل والله العظيم، ما فيهوش اي حاجه ولا مخوخ ولا الكلام ده كله. جبت اللي هي القطاعه بتاعت المخلل دي يا بنات، بس بصراحه طلعت صغيره، فهجيب اللي هي السكينه بقى القطاعه دي الكبيره. بصوا انا عشان بس ما اطولش عليكم بدات ان انا اقطع كده احجام صغيره بقى على قد ايه البق على طول بس. وبعدين بحطه في البلاستيكه، برش عليه شويه ميه يفضلوا فيه ساعتين 3 لحد بس ما تنزل ميتها. وبعدين برش عليه بقى ايه ملح، او بتحطيه الاول في البطرمان. بصوا انا حطيت عليه خيار وحطيت عليه جزر، لو كان عندي بقى فلفل اخضر يعني اللي هو شطة خضراء كنت ضفت عليه. بصوا يا حبايبي انا هنا حطيته حوالي ساعتين 3 كده، سبته مع نفسه لما نزل ميته خالص. وبعدين هبدأ ان انا اجيب البطرمان، بصوا المية، وبعدين هجيب البطرمان اللي انا هضيف فيه المخلل، واكون مجهزة برضو البنجراية علشان برضو بتحمر لي الدنيا، بتحمر لي المخلل، بتخليه احمر ولونه وردي جميل جدا. فلو كان عجبكم الفيديو بالله عليكم ما تنسوش اللايك والاشتراك، ودعوة حلوة من قلبكم. وده البطرمان وهوريه لكم ان شاء الله في الروتين الجاي وهو متخلل. عايزه اقول لكم قرب يخلص اصلا، هو ما بيطولش في التخليل يعني. واقول لكم بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.